كان زمان ايام الرخص الناس بتشتري الجبنة من البقال. كان البقال ما عندوش حضارة وبيلف الجبنة في ورقة جورنال. سيد افندي ياكل الجبنة ويقرا الورقة اللي كانت فيها الجبنة. بعد سيد افندي ما كل جبنة بقى مثقف. من يوميها حب الثقافة، لقى طعمها زي طعم الجبنة البيضة، من غيرها الدنيا مش حلوة. ما علينا. سيد افندي بعد ما بقى مثقف بقت له افكار مختلفة. مراته بتقول له مرة: ايه رأيك في خالتي يا سيد؟ قال لها: لسانها زي السكر. قالت له: يعني ايه؟ قال لها: يعني لسانها حلو لكن مؤذي. مراته ما فهمتش، قالت له: انت بتتريق عليا يا سيد؟ قال لها: عيب انا اتريق عليكي؟ انت معلوماتك ناقصة. السكر حلو ولا مش حلو؟ قالت له: حلو. قال لها: تعرفي انه مؤذي ولا مش مؤذي؟ قالت له: السكر مؤذي في ايه؟ قال لها: ايوه، ده سؤال وجيه. اول مرة تسأليني سؤال وجيه من ساعة ما اتجوزنا من 40 سنة. يا سلام، 40 سنة متجوزين، مش حاجة عجيبة دي؟ مش حاجة ما حصلتش دي؟ قالت له: عجيبة في ايه يا سيد؟ ايه اللي عجيب في الجواز؟ سيد افندي قال لها: 2 مؤبد، بقالنا عايشين مع بعض فترتين مؤبد. المؤبد اللي بياخد حكم مش بيقعد 20 سنة؟ قالت له: اه. قال لها: خلاص، انا خدت حكمين، قعدت 20 سنة و20 سنة وراهم. صبر عظيم، صبرت ونلت صحيح. مرات سيد افندي قالت له: انا ما احبش انك تتكلم على خالتي. يعني ايه تقول لسانها زي السكر وحلو ومؤذي؟ عيب كده، ثم ده جهل. السكر مؤذي في ايه؟ سيد افندي قال لها: يا جهلة، السكر مش مؤذي. انت مش مثقفة، ما بتقريش، لكن انا بقرا، انا مثقف. انا اقول لك السكر مؤذي في ايه. من كام سنة السكر نقص في اسواق لندن. طلعت الجرايد تاني يوم الصبح وهي بتهني الناس على نقص السكر. قالت لهم: كويس قوي ان دي فرصة